السلطات المعنية نقول لهم انا متقاعد نلقى حقي، نلقى نظره مليحة، ما نلقاش نظره تشاؤم. مش انتم ضحيتوا كل وكنا ضحينا بعمرنا، لانه في تعريف الجيش عباكم وش هو في اللغة العربية؟ هو كبح وحريه. يعني وش ما كانش فيكم اللي ما كبحش الحرية تاعو، ما كانش مسجون طيلة 19 سنة ولا 15 سنة في عمره كامل راحت له. اذا كان نجيب باش نتسجنوا 15 سنة ولا 19 سنة، نهضر انا على سكن هنا، نروحوا كل خير. هذه نقولها لكم مليح. احنا اليوم انا ماذا بيا اني جيت وتسمى اليوم جيت باش نشوف واحد النظره ما عجبتنيش. على كل حال نقول كلمة الحق، نظره ما عجبتنيش. حبيت تكون اعاده هيكله، اعاده تاطير، اعاده، لانك كما يقولوا كي تعود مهيكل مليح تقدر تدافع مليح، تقدر توصل مليح، تقدر تهدر مليح. اذا كان على اخونا من هنا والله العظيم حتى في نظراته والله العظيم او تعب على كل حال داخليا او تعبان، mais والله العظيم نيته صافية طيب. ولكن يختلفوا الاخوة في زوج، في الاختلاف رحمه، نختلفوا معليش بصح نكونوا في طريق مستقيم ماشي مشكل. اذا كان على السكن نحيو فكرة السكن من روسكم، حوس على الجانب الصحي، الجانب الاجتماعي، وخاصة الجانب الاجتماعي. ولدك شوف ولدك كي يوقف ولدك يقول بابا متقاعد في الجيش يفرح بيك، ماشي متقاعد في الجيش قاعد. نص متقاعدين في الجيش المفروض انا نص متقاعدين في الجيش كانوا حتى اللي كانوا اطارات، حتى اللي كانوا اطارات يخدموا des agents sécurité، يعني من مستوى تهبط agent sécurité. انا والعياذ بالله من كلمة انا، وال CV تاعي يحكي او هنا و capable نخدم عساس. علاه نخدم عساس؟ خاطرش ما لحقتش احتياج. علاه؟ لان ال salaire هذا اللي عاطينه لنا ما يلحقش، ما يجيبلكش قرعه parfum d'origine. salaire تاع واحد ضحى وكافح باش يدي يروح يعيش حياة هنيه كما نقولوا احنا، ما توصلهاش حتى دارك يعرفوه. علاه؟ كنت في موقع ورجعت في موضع، كنت في موقع ورجعت في موضع، كنت تخلص لاباس بك، كي خرجت كنت تقسم لك تحشلك لتحت، parce que 3 ملايين تعيشك دوكا 5 اولاد و3 ملايين تعيشني تعيشنيش. روح نفرودي، وكي نروح نفرودي يحكمني البوليسي ولا ما يحكمنيش؟ معليش نحو retrait اليوم ماشي مشكل، بصح ال procès راهو زاد والعدالة تستنى فينا كل. مني 25 مليون غرامة بال fraude. من كنا احنا ها وين ندافعوا على الناس وندافعوا على الشرطة وندافعوا حتى على الدرك الوطني هذا نشوف فيهم، ولينا احنا دوك ثالث مجتمع باش بالافكار تاعنا الرديئة، افكارنا الرديئة اللي قاعدين نمشيو فيها. شكون جينا احنا فحوله وصح فحوله، دفاع عن الحق راهو فكرة، والفكرة لا تموت، الفكرة ما تموتش. معليش راح نموت انا، بصح كيف ما نموت؟ تعددت الاسباب الموت واحد، نموت ها نموت راجل، ما نموتش نفركت على سوق، نموت راجل نقطة. انت هذا واش نقول، نموت راجل، ماشي انا هذا جاي مختلف من هنا والاخر مختلف من هنا، ها جماعة ما نفسر والمن، ها جماعة واد العنب من هنا، لا كلنا يد واحدة نوصلوا، يد واحدة نوصلوا برك. حنا زكيتو التزكية كانت جماعية اليوم، الخونه يدينا كل معاه وقلوبنا كل معاك، وتحتاجنا في اي حاجة نعطيوها لك. حنا قرينا باش نحطوا كلش العلم تاعنا، قرينا نعطيكم العلم تاعنا، لانه كل شيء بدا بالعلم، لانه كل شيء بدا بالعلم اخوتي، باش ما نكذبوش على رواحنا، كل شيء بدا بالعلم. انا شوف ما تزعزعني سكنه، ما تزعزعني تعطيني رشوة، ما يزعزعني والو، تزعزعني حاجة واحدة، ما نشوفش دمعه تاع واحد متقاعد، وما نشوفش دمعه تاع مرت واحد متقاعد ولا متوفي، متقاعد متوفي ومرته تبكي وتطلب مسكينه، هذه ما نحوسوهاش. الدولة تشوف لهم بعين الاعتبار. علاه انا فئة صغيرة، فئة مش غير فئة صغيرة، انا جيش احتياطي كامل درك بالنسبة لي. علاه حتى ركبونا، اذا كان ركبتونا غير لكن كنا في القبر ركبوها ارواح. هذا واش نقول، انا ما عندي فيها لا نقا ولا جنب.